السلام عليكم متابعين الاعزاء، شو الصحه؟ زين ان شاء الله. وياكم احمد الانيا، مدير شركه عقارات احمد الانيا، تركيا انطاليا مدينه الانيا. شلون الصحه؟ زين ان شاء الله متابعين الاعزاء. اليوم عندنا عرض شقه غرفتين وصاله، حمامات عدد اثنين، بالكونات عدد اثنين، مؤثثه بالكامل، تقع على شارع بربروس التجاري. شقه مؤثثه بالكامل، مجمع فول خدمات، عمر البناء سنتين. خلينا نروح متابعين الاعزاء نشوف الشقه، نشوف المجمع والاطلاله والموقع. اكيد متابعين الاعزاء السعر مذكور باخر الفيديو، تابعوني ابقوا وياي. متابعين الاعزاء هذا شارع بربروس، جينا هسه للبنايه. هذا البنايه مجمع بنايتين A و B، تمام. خلينا ندخل للمجمع نشوف البنايه من الداخل، تمام. هذه هنا الحديقة، تمام. متابعين الأعزاء هنا المسبح، زائدا مسبح الأطفال، يعني مسابح عدد اثنين، تمام. مسابح عدد اثنين، تشوفون حديقة أخرى. هذا المولد جنريتر. منا نجي مدخل البناية، هذا البناية من الظهر، تمام. خلينا ندخل. متابعين الأعزاء هذا مدخل البناية، مصاعد عدد اثنين. عمر البناء متابعين الأعزاء سنة، تمام. والعائدات خدمات البناية 100 ليرة، تمام. خلينا نشوف اللي طبعا الخدمات جوا، الساونا والفتنس، من هالطرف الساونا والفتنس، قاعة رياضية والحمام التركي، ذولي كلهم جوا. بس اجيت انا قبل لا اصور، لقيت المفتاح مقفول، يعني الحارس مسؤول البناية الحارس طالع، تمام. يجي ان شاء الله شوفه. بس احب اذكركم، اقول لكم يعني هذه الاشياء موجودة: ساونا، فتنس، حمام تركي، ساونا طبعا عدد اثنين. خلينا نصعد هسه متابعين الاعزاء للطابق السادس، تمام. ان شاء الله تعجبكم، ابقوا وياي للاخير، تابعوني. الاعزاء وصلنا هسه للطابق السادس، هذه الشقه. نبدي نقول يا الله بسم الله الرحمن الرحيم، ما شاء الله. هذا المدخل الكليدور، تابعين الاعزاء. نبدي بالصالة وبعدين نرجع نكمل الشقة. طبعا الشقة مسكونة، عائلة صغيرة، بس نظافة وترتيب درجة أولى، ما شاء الله. طبعا الأجهزة الكهربائية كلها مثل ما تشوفون متابعين الأعزاء، كلها ماركة اقتصادية. هذا المطبخ، هذه الصالة، هذا طلالة منا متابعين الأعزاء على الجبال مباشرة. مثل ما ذكرت لكم متابعين الاعزاء، احنا هسه على شارع بربروس. هنا موضوع متابعين الاعزاء، موضوع اخر. هذه هنا متابعين الاعزاء هي البالكون، بس هم الرجل عنده بنية وولد، الولد هنا بهذه الغرفة والبنية بذيك الغرفة، تمام. متابعين الاعزاء بيها مكيف، كلها مغلفة جام مثل ما تشوفون، يعني مسويها غرفة الابنة. بس انتم تقدرون اللي ما يحتاجها، طبعا هي جاهزة، بس اللي ما يحتاجها يقدر كل شيء يسوي بها، يرجعها بالكون ومغلفة كلها جام،
يعني صيف شتاء، مغلفة. البالكون منا مباشرة مقابلنا البحر، طبعا هو غال فيها بعد ما التغليف هذا. تابعين الاعزاء السطح الصغير، البالكون الصغير مسوين للقعدة، زين للمنشر مال الملابس. هنا هذا الشارع وهذا البحر. متابعين الاعزاء هاي البحر، شارع بربروس. طبعا عمر البناء سنة، عمر البناء سنة. هذا طبعا هذا شارع اتاتورك، تمام. تابعين الاعزاء من الجبال، هذا شارع اتاتورك، وهذا من الطرف الثاني هذا شارع بربروس. نعم هذا شارع بربروس، تمام. متابعين الاعزاء ان شاء الله الصورة واضحة عندكم، تمام. هذا مغلفة هنا المكيفات كلها. خلينا ندخل نشوف باقي التفاصيل. هذا مثل ما قلت لكم مسويها غرفة، البالكون أرضية كلش حلوة، تمام. أثاث طبعا الشقة بالمناسبة متابعين الأعزاء مستعملة في شيء جدا بسيط. الشقة ما شاء الله كلش حلوة نظيفة. مساحة تقريبا 115 متر، 115 متر، مؤثثة بالكامل. تاخذوها مع الأثاث أكيد، مع الأثاث. متابعين الأعزاء هذه الغرفة الثانية، غرفة الأطفال، تمام. متابعين الأعزاء شوف ما شاء الله يعني حلوة نظيفة مرتبة. طبعا الأثاث الموبيليا كله درجة أولى، كله درجة أولى، تمام. حلوة الشقة نظيفة، وإن شاء الله شوف تصير من نصيب من إن شاء الله من نصيبكم. هذا الحمام تابعين الأعزاء، مغسلة، شاور، تمام. غربية. هنا هذا طبعا الغرفة ماستر، هذا الحمام الثاني. هذه غرفة النوم، هذه تابعين الأعزاء. هذا ماستر الغرفة، حمامات عدد 2، بالكونات عدد 2 مثل ما شفتوا. وهذا منا البالكون. تقدرون نفتح البالكون هسه ونشوف منا. متابعين الاعزاء شنو اللي عندنا هنا. تابعوا هذا البحر، تبعد تقريبا 100 الى 150 متر عن البحر، تمام. متابعين الاعزاء هذا شارع بربروس، قرب الاسواق والخدمات وكل الامور. بالمناسبه طبعا العائدات اللي هي خدمات البنايه هذه 100 ليره، تمام. متابعين الاعزاء 100 ليره، تمام. ان شاء الله متابعين الاعزاء وصلت الصوره كامله وواضحه امامكم، تمام. ان شاء الله تعجبكم. واي سؤال اي استفسار رقم تليفوني اكيد موجود. خلينا نبقى بقى يعني لاخر الفيديو، خلينا نتكلم عن السعر وباقي التفاصيل. تابعوني. متابعين الاعزاء بعد ما شفنا المجمع والشقه والموقع والاطلاله، الشقه مساحه 115 متر مؤثثه بالكامل مثل ما شفتوها، الطابق السادس. متابعين الاعزاء اكيد منتظرين السعر. السعر مطلوب بها 75,000 دولار، 75,000 دولار. واكيد الاسعار اللي اذكرها هذا الفيديو والفيديو اللي قبله واللي بعده اكيد كل الاسعار قابله للتفاوض. متابعين الاعزاء كنت وياكم احمد الانيا، مدير شركه عقارات احمد الانيا، تركيا، انطاليا، مدينه الانيا. في امان الله.